خوتي خواتاتي مساء الخير عليكم. بونسوار تو الموند. هزوا في اللون. السلام عليكم. مرحبا بكم في لي سواغي لايف d'Algérie بارت. خوتي خواتاتي مساء النور. اهلا وسهلا. Est-ce que tout le monde est à l'écoute? Est-ce que tout le monde est là? On attend juste quelques petites secondes يا جماعة باش الناس اللي يكونوا يسمعوا فينا ولا يلحقوا معنا ولا يركبوا معنا في التران. مرحبا بكم خوتي خواتاتي encore une fois في لي سواغي لايف d'Algérie بارت. أزل الفلاون كاع الجزائريين وجزائريات الوطن، مرحبا بكم كاع يا جماعة. Je pense que le son il est bon, je pense que l'image elle est nickel. Normalement راكم تسمعوا فينا وراكم تشوفوا فينا بكل ارتياح. مرحبا بكم خوتي خواتاتي. اليوم عندنا واش نهضروا، المنيو كبير، منيو بلادنا راهي في تطورات رهيبه، لاكتواليتي في بلادنا راهي معقده. حنا في الجيري بارك ما نحبوش الشعبويه، ما نحبوش الفيك نيوز، ما نحبوش لي مانيبيولاسيون، وما نحبوش لو سونساسيوناليزم، وما راناش هنا باش على جال ثقافه الكليك. On n'est pas là pour faire de la culture du clic, on est là justement pour faire de la pédagogie, de l'explication, du débat, sans censure, des véritables investigations. Et on vous racontera toujours avec des faits, avec des dates, avec des chiffres, ce qui se passe dans tel endroit et pourquoi et comment. هذه خدمتنا كصحفيين الاحترافية دابور. إذا الموضوعية بالك شي ناس يقولوا نتوما ماكوش موضوعيين، يا خويا أنا ما نقدرش نكون موضوعي كي نشوف الناس تنضرب، كي نشوف مرا يضربوها، كي نشوف الطفل يضربوه، كي نشوف لابوليس ترفد في ناس وترميهم وتحطهم في الحباس. هذه الموضوعية من باب الموضوعية هي كي تقولوا شنو واش صرا، ولكن الموضوعية ما تحتمش علينا احنا أنه نكونوا متفقين ولا نسكتوا على واش صرا. Ça n'a rien à voir. L'objectivité, ce n'est pas de se taire face à l'arbitraire. Le journalisme est de décrire l'arbitraire, de le rapporter, mais dans le journalisme, ça nous permet aussi de le dénoncer, de lutter contre l'arbitraire. هذا باش نكون عليها متفاهمين مليح. خوتي خواتاتي مرحبا بكم encore une fois. جماعة الخير. ما على باليش على بالي ثلاثة بلي ما راكوش ملاح. أنا ما نقدرش نكون مليح باسكو اليوم تاني لحقتنا معلومات وشفنا معلومات خطيرة. معلومات خطيرة علاش؟ على حقوق الإنسان في الجزائر. اونكور اون فوا أنا ما نقدرش نتكلم على أي حاجة في الحصص تاع الجيري بارت بلا ما نبدا و جو دون يعني j'exprime toute ma solidarité avec les détenus d'opinion, les détenus politiques et les manifestants du Hirak qui sont victimes d'une énorme répression. حكينا لكم البارح على واش صار في وهران، واش صار من بعد كنا بالجمعة في وهران 400 arrestations والضرب وليزيماج هادوك اللي شفنا اليوم. هادوك ليزيماج ont fait le tour du monde. Toute la presse internationale a parlé aujourd'hui de ces images-là, de cette répression. كيفاش البوليسية comme des sauvages يضربوا في العجايز، يضربوا في الشيوخة، يضربوا في النساء، يضربوا في الرجال. ليزيماج هادوك ont fait le tour du monde. وعلى الرئيس الجديد تبون لو كانت عنده صهيبة، ولو كان حاب تكون عنده شرعية، ولو كان حاب مش هذا الشرعية بالك ماهيش هنا معليناش، وكان عنده صح وطنيه انه نورمالمون من اول القرارات اللي يقدر يديرهم هو انه يحل انكيت وتحقيق امني على واش صرا في وهران. il faut absolument ouvrir une enquête et nous expliquer وعلاش لا بوليس. شفنا لي زيماج كمشها من الناس ودي سيفيل مدنيين بطريقه كانوا مسالمين، ils étaient complètement pacifiques، تهجموا عليهم وضربوهم. il faut absolument ouvrir une enquête là-dessus parce que c'est un scandale qui aujourd'hui prend des proportions internationales. Mais اليوم يا جماعة ما زلنا لحد الآن ما يلحقونا أخبارات على لي زاريستاسيون، على الناس اللي ترفدوا، الناس اللي انضربوا، الناس اللي ميدوا في القلوزة، الناس اللي محقورين. يعني أخبار مؤلمة. des informations qui font froid dans le dos et qui indiquent qu'au moment où l'Algérie, le régime algérien parle d'une certaine liberté, d'une avancée avec l'élection d'un président, d'un nouveau président, en réalité il n'y a aucune avancée, il n'y a que des régressions, puisqu'au moment مخبيس والرواح جامي من الحراك من اصحاب الحراك ما نضربوا ما ترفدوا ما طاحوا عليهم كيما من الخميس اللي فاتت. Jamais il y a eu autant de répression, autant de brutalité, autant de violence que depuis jeudi dernier. La preuve يا جماعة انتم كاع سمعتوا في تلمسان بين عائلة سايح مساكن
عندهم وليدهم اللي تبحر رفدوه بالخميس dans une 206 Peugeot avec des agents civils واللي حد الان مازال ما على بالهمش وين راه. صابوه فينالمون اليوم il était dans un commissariat حتى اليوم يصابوه من الخميس وما يحوسوا عليه. من الخميس وما يحوسوا على وليدهم صديق سايح مثل مسان. يعني خطفوه من الخميس داوه dans une Peugeot 206 des agents civils حتى اليوم وين صابوه dans un commissariat où il sera présenté devant le procureur de la République. يعني راح يدوه قدام يقدموه لوكيل الجمهورية نهار الحد غدوة ان شاء الله لو 15 ديسمبر. هو و 18 يعني واحد من الحراك حكموهم بالخميس وبالجمعة ثانيك وكانوا قال دافو. هاي ليك الرئاسيات واش جابت لنا الناس. بعض الجزائريين كانوا خايفين على بلادهم يقول لك ما عندناش رئيس ويننا رايحين بها بلادنا راهي في خطر. يا جماعة انتم اللي راح تفوتيو انتم اللي قنعوكم بالفوت. هذه المهزله تاع الانتخابات كانت احسن خيار. فهمونا يا جماعه كيفاش انتم ديروا رئيس جمهوريه جديد وتخطفوا في الناس وتبحروهم والعائلات تاعهم يحوسوا عليهم من بعد يدوهم الوكيل الجمهوريه نهار الحد غدوه ان شاء الله لو 15 ديسمبر باي تهمه. غدوه ان شاء الله حنشوفوا سيغتينمون اتروبمون نو ارمي اكسيتيرا. وسي صديق سايح راح يكون غدوه ان شاء الله قدام وكيل الجمهوريه في تلمسان مع بهلولي فتح الله رحمون عادل بكاي نبيل طه خلادي بالعربي عبد القادر وعدد كبير من الناس كما بن يحيى احمد مسعود احمد بوزير ابو مدين. دونك عدد كبير من الناس غدوه ان شاء الله بعيد الشر. حنا ماذا بينا ان شاء الله ما يدخلوش الحبس راح يدوهم الوكيل الجمهوريه. حنا على بالنا باللي الطريق اللي تديك الوكيل الجمهوريه هي الطريق اللي تديك للسجن. العداله الجزائريه تمشي بالتليفون وتلحس بلي رونجاس اصحاب الحراك راهم حابين يكسروهم راهم حابين يطيحوا عليهم ويرموهم في الحبس. وشفنا باللي جودي من الخميس جودي فوندرودي هادو لا ريبريسيون سي اغرافي à l'ouest. علاه سي اغرافي اكسونسيالمون à l'ouest. il y a une lecture فهمنا حوايج on a des indicateurs on a des analyses غنحكوا عليهم اليوم في ليميسيون تاعنا تاع اليوم. ما راهي ce n'est pas fortuit. La répression qui s'est renforcée à l'ouest du pays n'est guère fortuite. Ce n'est guère quelque chose qui a été comme ça pas calculé. يعني ناضوا الصباح قال لك اين نضربوهم في وهران في تلمسان في عين تيموجان في سيدي بالعباس اكثر من كنا نضربوهم اكثر من واش ضربنا في بورعريج وسطيف والاخرين. ما عليناش نحكوا السوجي هذا نحكوا عليه بور بلوتار. مازالت ليميسيون طويله ونروحوا بشويه بشويه باش نفهموا بزاف. زيد ما نقدرش اليوم ما نخممش في عشرات من الشباب تيزيوزو بويره وبجايه اللي راهم في السبيطارات. كاين اللي مساكن نحت لهم عينهم كاين اكسيتيرا سون توجور بليسي راهم بالجرحى دون دي زيتا تري تري غراف. شفنا باغ اكزومبل مازال pour le moment في l'hôpital de Bouera 3 manifestants du Hirak qui sont hospitalisés pour des blessures au niveau des yeux. Ils sont dans une situation grave. نعطي اساميهم عشان عمار 34 سنه عنده زوج دراري هو من بلديه حيزر في بويره راهو في المستشفى تاع بويره. يعني قريب ان شاء الله يفا با بيردre son œil ان شاء الله عينه ما تروحلوش. on aimerait bien que inchallah que tous les médecins fassent le plus grand nombre d'efforts possible pour préserver la santé de ce manifestant qui n'a absolument rien fait. متر حجره مضرب لقى روحه يبلو كاويتشو طاحت عليه ضربوه بهذاك البالو كاويتشو لقى روحه في السبيطار. زيد عندنا جماعه مزيغ مسكين 20 سنه من لا كومون دو عيت العزيز دحموني لونيس 20 سنه كيف لا كومون دو عيت من الفيلاج ولاد راشد. وربعه من الناس منهم مسكينه نادوليسون سيناكر عبد الوهاب 14 سنه من بلديه حيزر خرج avec une fracture de la mâchoire. Il est dans une situation très compliquée. Rien que شوفوا les chiffres sont impressionnants والله غير يخوفوا على بالي بلي نتوما هادو الارقام وهادو الحقائق ما تسمعهمش وسائل الاعلام التقليديه وسائل الاعلام الكلاسيكيه وسائل الاعلام اللي تخدم مع النظام اللي يدير في لا بروباغاند نهار كامل هما يديروا لنا في لي بلاطو تيليفزيون avec leurs pseudo experts qui ne connaissent absolument rien à notre pays qui veulent nous manipuler en nous faisant croire que c'est bon, on a un nouveau président qui est élu, qui est désigné. خلاص خرجنا من الغلطة. أرقام مخيفة
غير في بلدية حيزر برك في بويرة 250 شاب كان مجروح. 250 jeunes blessés uniquement à حيزر بويرة. C'est un chiffre énorme. C'est un chiffre énorme. Des jeunes اللي من blessés من عينو، اللي من la mâchoire، من وجهو، من رجليه. C'est une situation complètement catastrophique à laquelle il faut absolument remédier dans les plus brefs délais. وحنا يا جماعة نحيي الجزائريين، ماذا بينا إذا ناس من الحراك كيروحوا لبويرة ولا كيروحوا تيزي وزو يروحوا يزوروا هادو الشباب اللي راهم في المستشفيات، يروحوا يشوفوهم ويهضروا معاهم ويقصروا معاهم. C'est des gestes pour leur témoigner leur solidarité. Allons-y aux hôpitaux pour leur rendre hommage, pour leur témoigner notre solidarité et pour les soutenir et soutenir leur famille. C'est des jeunes واحد عمره 20 سنه، واحد عمره 14 سنه، جايين الحياه مساكن، بالك يخرج بالسبيطار ما يكونش عنده عين، بالك une blessure à vie qui va le marquer، كاين بالك يخرج handicapé. تو سا باسكو خرجوا نهار الخميس ضد المهزله الانتخابيه. هادو يا جماعه ما لازمش ننساوهم، يرحم باباكم ما لازمش ننساوهم. كيف لي زاريستاسيون واللي الحقره والضرب صار في كاع ولايات الوطن. نروحوا لقسنطينه، لاكتيفيست راؤوف فوزي بولحليب كي كان البارح خرج البارح مع الماتش تاع الفوندرودي الى ديسبارو. من البارح الناس يحوسوا عليه. اسمعوا لي مليح يا جماعه، هذا خبر سي تري غراف سكي سي باسي، سي تري غراف. سي كو الانسان هذا سامبل راؤوف، اخونا راؤوف فوزي، ان سامبل راؤوف فوزي، ان سامبل مانيفيستون تبحر البارح من الجماعه ما زادوش كاع سمعوا به، رفدوه داوه، مرتو مسكينه ولا فامي تاعو كانوا يحوسوا عليه بارتو، حتى واحد ما صابوا اليوم. داوهم بليس دون ان كوميساريا الجي، كان من الجي ما فهمناش كيفاش السيد عايش في قسنطينه وخرج راح لالجي بور بارتيسيبي اون مارش في الجي، ترفد وما تخلاوه في الجي. ومن بعد وين داوه ديريكتومون دون ان اوتر كوميساريا في الحراش. يعني يلعبوا بهم من الكوميساريا للكوميساريا، والعائلات مساكن يحوسوا عليهم. وزيد يفاتر بريزونتي لاندي دوفون بروكيور دا ريبوبليك تاع التريبيونال تاع الحراش. هو ثانيك مسكين لوندي 16 ديسمبر. ماذا بينا الناس في الجي يروحوا يساندوا هذا الشاب تاع قسنطينه اللي جاب نيته العاصمه، والعاصمه ملك كاع الجزائريين، ملك كاع الجزائريين، من حق كاع الجزائريين يجوا انهم يظهروا في العاصمه. يخرج برك سي راؤوف فوزي جا بور مانيفيستي، لقى روحو دون دي كوميساريا د الحراش الجي سونتر، واللي ما واحد تريبيونال. كان لي سون تور كان لي سون كريم، الله اعلم ربي يستر. عين تيموشنت برك 62 عاودوا للغرب. عين تيموشنت 62 واحد حكموهم البارح الجماعه. يفون اتر توس بريزونتي دوفون بروكيور دا ريبوبليك. راح يدوهم كاع بروكيور دا ريبوبليك، الحمد لله تلقوهم، ولكن راح يديروا لهم ان بروسي محاكمه لو 13 جانفي 2020. لو 13 جانفي 2020 يعني 13 جانفي 2020 كان تبون خلاص ولا رئيس جمهوريه ويتكلم على الحوار وخلاص، وكان دير اليمين الدستوري، يوغا سيريموني دانفستيتور وي سera complètement خلاص، يعني كونستيتيسيونالمون يسرا بريزيدون دا ريبوبليك. نشوفوا كاس يتبون واش راح دير للشباب هادو مساكن. 62 شاب جزائري وجزائريه يلقاهم في تريبيونال في عين تيموشنت. علاش؟ باسكو خرجوا وشاركوا وساندوا في الحراك. وانت في الخطابات تاعك يعني شوفوا التناقضات الكبيره تاع السلطه الجزائريه اللي ما عندهاش مصداقيه. الرئيس الجديد يتكلم عن الحوار ويستعرض في الحراك ويقول لك انا جيت باش نحمي الحراك، ودان اوتر كوتي يرفدوا 62 واحد ويرموهم ويدوهم ديريكتومون تريبيونال تاع عين تيموشنت ويحاسبوهم. وبالك كاع وبالك لا بليبار منهم يريسك دي بان دو بريزون ولا دي بان دافيك سورسي، سكي كوميم غراف، سكي كوميم سالي لو ريبوتاسيون. هذه الاولى. نقعدوا كيفاش مع لي زاريستاسيون اكسيتيرا. حكينا لكم على صديق سايح اللي صابوه فينالمون بلو تار، وخواتاتو حوريه سايح وعايصه مخو يسون سو لو شوك بالصيف صابوه. يا جماعه سيتي كيلكو شوز جي اونتوندو، جو شيرش برك اون انفورماسيون تو تالور فوالا دان جون حبيت نحكي لكم عليه باسكو واش صرا. وهذه صارت في العاصمه في الجي تاع شاب جزائري من الحراك لقى روحو من الكوميساريات داوها العنطر، لاباس تاع الدي ار اس تاع عنطر. وعلاش نعطيكم اسمه الانسان هذا الشاب الجزائري هذا اسمه شافي سمير. هذا شافي سمير حكموه الى ايتي اريتي من الاثنين اللي فاتت، من الاثنين اللي فاتت حكموه في الجي، يعني قبل الانتخابات وكسيتيرا. ومن بعد داوه الكوميساريات تاع باب الزوار،
ومن بعد كيكون مازال بالزوار قاعد عندهم حتى ل4 الصباح. من 4 الصباح الاخ هذا شافي سمير داوه DRS تاع بالعكنون تاع عنتر. وعلاش داوه عند عنتر؟ بكمش مثلا عنتر DRS في كازان، عنتر نورمالمون تاع DRS يروحوا لها غير الناس اللي عندهم الارهاب، مشاكل مع الارهاب، قضايا ارهاب، قضايا فساد كبيره، قضايا يعني اللي تخص الامن الوطني والامن القومي، قضايا خطيره لان كاين خطر كبير على الامن الجزائر pour des affaires sécuritaires très complexes, pour des atteintes à la sécurité nationale, pour ne pas dire des affaires de terrorisme. هذا الاخ شافي سمير كي داوه عند عنتر قال داوه تما عنتر جوسكا ماتنون، ونهار الغدوه ان شاء الله بدي من عنتر يديوه البروكيرور دو لا ريبوبليك تاع ما بالناش ميم با واش من تريبيونال. وعلاش داوه عنتر؟ باش يسقسوه كاين قال لك شكون انت مع الناس اللي درت لا غريف جينيرال تاع 4 جور تاع 8 ديسمبر، تكون داخل مع الجماعه اللي كانوا يديروا على لا غريف جينيرال وناديت لا غريف جينيرال. اعطينا الريزو تاع لا غريف جينيرال وقلنا شكون هما وديروا له انتيروغاتوار بور سا. ان انتيروغاتوار يا جماعه جو لو بريسيز nous sommes en 2019, nous avons eux en tout cas ils ont ramené un président de la République prétextant ou là nous promettant qu'il y aura une liberté, qu'il y aura un état de liberté, qu'on va défendre les libertés publiques, que normalement un nouveau président c'est pour apaiser la situation. يعني نخرجوا من المشاكل تاع الحكم، نخرجوا من المشاكل تاع خلاص مع انه ما كانش كنا بلا رئيس جمهوريه يا في دي ديراباج اكسيتيرا. اليوم كاين رئيس، هاو كاين رئيس جمهوريه، هو هذا الرئيس جمهوريه جديد اللي جبتوه راه حاب يتحاور مع الحراك ومد يدو الحراك، وانتم ترفدوا بشاب جزائري تدوه الحنطر وين جاز الارهاب وين يجوز صحاب الرشوه اكسيتيرا باش تقولوا له شكون اللي دار لا غريف جينيرال تاع 4 ديسمبر تاع 8 ديسمبر هذه لا غريف دو 4 جور. يعني هاد دابور لا غريف ان دروا كونستيتيسيونيل في الدستور الجزائري اللي نتوما راكم تستعرفوا به واللي راكم نتوما تخدموا به واللي به درتوا به واللي به جبتوه تبون واللي تبون حاب يبدلوا ولكن استعرف به هو ثاني يقول بلي كاين الحق تاع لا غريف، حق في الاضراب العام ما كسر ما تير على الناس ما قتل ما دار والو، سي اون اكسيون دو بروتيستاسيون باسيفيك. واش علاقه الDRS وحنا نهضروا على الDRS ولي مانيبيولاسيون تاع لي سيرتان سيرفيس سكري وحنا نهضروا على سيرتان ريسبونسابل نورمالمون في لا باز اللي تاع عنتر. ما تروحوش تجيبوا هذا شافي سمير، تروحوا تجيبوا الديريكتور تاعكم موسيني بوعزه اللي تآمر مع محمد قايدي باش يبدلوا الانتخابات ويديروا صاحبهم ولا البوله تاعهم عز الدين ميهوبي. هذاك اللي نورمالمون تروحوا تحكموه وديروا له انتيروغاتوار، ماشي ان سامبل جون الجيريان اللي مسكين ما عنده من سلاح، ما عنده يعني ان باسيف ني ان كازي جوديسيير، انسان يعني بسيط جاب الحق وشنو هو الغلطه تاعو نادى بالاضراب العام. يا جماعه الاف من الجزائريين ils ont appelé la grève générale. Ça fait pas de terroristes, ça ne fait pas de des gens, ça ne fait pas de des gens complètement, ça ne fait pas de des gens complètement dangereux ou là qu'il faut arrêter ou là qu'il faut mettre en prison etc. هذه ما هادو شو هاهم لك les pratiques d'une dictature. C'est ça les pratiques d'une dictature. خلاص خرجنا من القانون، خرجنا من الأخلاق، خرجنا من كاع الإطارات القانونية والأخلاقية وما كاش، ولات ما كاش دولة، ولات غابة الجزائر. L'Algérie est devenue une jungle caractérisée où le fort mange le faible. Une jungle où le fort impose sa loi sur le faible. كيولي شاب جزائري مسكين ما مسالم محسن ما دار والو، ما عنده سلاح، عنده برك لافتة ولا عنده برك كونت فيسبوك ويخرج برا يتكلم باسم بلسانه يدي المطرق يضربوه يرفدوه اون سيفيل كيدنابيوه، مش مين با يرفدوه يكيدنابيوه ما يبانش 3 ايام 4 ايام العائله تاعو تحوس عليه، من بعد يلقى روحه في عنتر، من عنتر يدوه تريبيونال ويديروا له تهمه يعني تهمه تاع اوهام. انت درت اضراب عام وراه المساس بالوطن وراه المساس بالوحده الوطنيه وراه المساس بالامن الوطني كي ندير انا غريف. هنا في فرنسا نشوفوا باللي دايرين غريف جينيرال ils ont paralysé le pays. ما لو كان لي شومينو تاعنا داروا اون غريف en Algérie ما يرفدوهم كاع يدوهم العنتر، هذو كاع ديروهم تهمه تاع ارهاب. يعني والله العظيم تجاوزات خطيره. يعني السلطه تتمسخر بالناس في الوسائل الإعلامية كما النهار والشروق والبلاد يكذبوا على الجزائريين ببساطة يقول لهم لا وكاين فيها إصلاحات وما تقلقوش روحكم والديمقراطية راح تجيكم وتبون يتكلم على حماية الحراك اكسيتيرا، او ميم طون هما كلهم يرفدوا. يا ودي هذو المعلومات حنا نهضروا، هذو المعلومات اللي قدرنا حنا نتحصلوا عليها، أما في الواقع الواقع راهو أخطر وأكثر كارثي.
انا اليوم اتصلت مع بزاف ناس في المستغانه في ايتي مش عدد كبير من الناس والشباب اللي مازال ما عندناش اساميهم اللي مازال ما نعرفوهمش ترفدوا ونهبوا كل يوم يرفدوا ناس يحطوهم في الحباس كل يوم يو ناريف با افوار une information détaillée parce que اغلب الشباب ساكن هذو زواوله فقراء ما عندهمش ما يعرفوش حقوقهم ما يعرفوش واجباتهم ما عندهمش علاقات مع لجنه الدفاع عن حقوق الانسان يعني الأ دي دي اش رابطه الدفاع عن حقوق الانسان الأ دي دي اش ما عندهمش علاقه باغ اكزومبل لو كوميتي ناسيونال دو ليبيراسيون دي دوتني لو سي ان ال دي يعني مساكن المعلومات برك تحصلنا عليهم نقدر نقول لكم باللي هادو يا ربي 50% على واش يصرى حقيقيا يعني معناتها لا ريبريسيون الحقره لومبريزونمون اي لو مال يعني لا بروتاليتي سيكوريتير راهي اكثر واكثر واكثر اكثر من واش نقولوا عليها دونك سي كيلكو شوز دو تري غراف il faut absolument se mobiliser et protéger notre pays d'une véritable dictature qui est en train de s'installer. وانا نقول يا تبون قال انتم يا تبون يا تبون راح تكون رئيس جمهوريه حد مضمونه من ماكسيموم 25 décembre. Encore une fois, si tu ne fais pas un geste et tu n'arrêtes pas cette brutalité et tu n'arrêtes pas cette répression et tu ne sauves pas الناس les innocents هادو اللي يروحوا للحباس انت راح تكون مسؤول على كارثه كبيره راح تدرى l'Algérie en continuant comme ça l'Algérie va aller vers le scénario libyen ماشي ميم با لو سيناريو ايجيبسيان اون ديكتاتور باسكو الجزائريين ما يحملوش الديكتاتوريه وكما قال لهم اليوم بنجامين ستورا كي لو بلو غران هيستوريان سبيسياليزي د الجيري قال لهم حاجه لازم النظام الجزائري يعرفها il faut que le pouvoir algérien comprenne la jeunesse algérienne ne lâchera jamais face pour ses libertés. Depuis l'indépendance, et on se bat. Printemps berbère Léo 1980, printemps berbère 2001, octobre 88, les événements de 2011, Babelwadi partout en Algérie, 10 000 émeutes par an, واليوم الحراك الحمد لله بكل سلمية etc. الجزائريين يموتوا على الحرية تاعهم. باش تفهمها مليح وانت يا تبو اذا حاب اللي يقبلوا بيك في العالم الجزائر ما راهيش كيما سوريا ما راهيش كيما السودان ما تقدرش ما كاش الدول العظمى في العالم ما تقدرش تقبل باللي دوله كيما الجزائر اي نص ساعه برك على اوروبا ويعني بوابه اوروبا وبوابه افريقيا ما يقبلولكش انك دير فيها باصاك وتولي كيما ليبيا ولا تولي كيما سوريا باسكو الجزائريين اليوم ما يشرح مالغري يبقاو بالسلميه ولكن كاين خطر امني كبير والحاله اللي رانا فيها سيت انسيكوريتي باسكو كاين انسيكوريتي ابارتير دو مومون اون سور دون لا رو ومالا الراجل ينضرب والمراه تنضرب وخدم والولاد ينضربوا كما شفنا في وهران سي ايماج se multiplient ces scènes vont se reproduire aujourd'hui demain les mouvements extrémistes vont profiter الناس هذوك ترفدوا بهم ترميهم ترميه في عنتر وعنتر لا يشوف كيش مؤمن يدخل لها انا دخلت لعنتر وشفت عنتر j'ai vu etc ce qui s'est passé et j'ai vu ce qui s'est passé يعني c'est un centre de torture c'est un centre où les murs soignent la mort où les murs puent la mort donc هذو الناس كي يخرجوا غدوه من الحبس يحيولك كباب يوليك متعصب كباب يدخل لك في افكار جهاديه كباب يوليك يدخل لك في مع دي موفمون مع يعني مع احزاب راديكاليه اكسيتيرا هناك تخلق في مشاكل الامن انت راك تخلق دونك تبون سي لي فريمون ماشي ميم با ليجيتيم باسكو لا ليجيتيميتي تاعو elle est clairement remise en cause il n'est pas légitime s'il est homo sincère s'il est réellement engagé et s'il est réellement il a peur pour l'avenir de son pays لازم يدخل روحه في اقرب وقت في اقرب وقت جو فوا خاوتي خواتاتي سيغتان دو فو كومونتير هنا عبالكم بزاف الدواب الالكتروني يقول لك مي فرنسا ضربوا نون سي فو ما كاش دوله اوروبيه تلفت لك 400 واحد في النهار ما كاش منها ما كاش ماشي دوله اوروبيه هذه في الدول الافريقيه السنغال جو كوني الغانا جو كوني لوغندا ميم دون لي بيي دو لافريك سبساريenne évolue on n'arrête pas les gens on les met pas par les services secrets pour une simple pancarte ولا بور ان سامبل ابل لا غراف جينيرال ما تخرطوش علينا ما تكذبوش ما ديروش التضليل الاعلامي اذا انت راك قابل تحقر ويضربوك ويضربوا لك يماك في الطريق ويبهدلوا بخوك الصغير ويتحوسوا ويدوا لك خوك الحبس وما تصيبوش ب3 ايام حنا ماناش قابلينها حنا جزائريين نموتوا احرار
وعلى الحريه، وإحنا زدنا على الحريه ونموتوا على الحريه. وقضيه الحريات قضيه مقدسه، وما كان اي حوار مع اي سلطه، مع اي رئيس جمهوريه يكون تبون ولا كبون ولا ما جاي اخر بدون احترام حريات الجزائريين وحريه حقوق الانسان. دونك اول امتحان حقيقي راح يكون عبد المجيد تبون من جونفي وروح باش من جونفي دانيير سومان اخر اسبوع تاع ديسمبر هي الحريات العامه وحمايه الجزائريين اللي راهم يخرجوا بكل سلميه. ويفو ابسوليومون دي كوميسيون دونكيت على واش راهو صاري في دي جي اس ان، واش راهو صاري في لا جوندارميري ناسيونال، واش راهو صاري في اوسان دي سيرفيس سكري لونسيان دي ار اس. هذه حقيقه هاو شاو صاري. دونك كون فوا خاوتي خواتاتي المعلومات اللي ندوه لكم بالاسامي بالالقاب بالناس اللي رفدوهم اللي داوهم اللي ضربوهم اللي خطفوهم واللي قدموهم العداله، هذه يا ربي يا ربي 50% من الواقع الحقيقي. باسكو لا غالب احنا رانا في المنفى ما نقدروش نجيب لكم كاع المعلومات اللي لازم نجيبوهم، ولكن on essaie de faire notre enquête et on continuera à faire nos investigations dans la plupart de la manière la plus sérieuse et la plus fiable possible. Maintenant خاوتي خواتاتي il y a un autre sujet اللي est très important كتبنا احنا مقال في ارجيلي بارت وبزاف ناس ما فهموش. صارت اليوم quelque chose de très يعني un coup de théâtre صار اليوم au sein de l'institution militaire en Algérie. احنا فهمناكم البارح وحكينا لكم البارح في ليميسيون اللي درناها البارح اللي تقدروا تعاودوا تشوفوها في لاباج تاع فيسبوك ولا في الكونت يوتيوب ولا تاع تويتر، باللي يا جماعه تبون فوالا كيفاش طلع وكيفاش لقى روحو رئيس جمهوريه من 10 ونص تاع 11 تاع الليل يزون انولي ان دوزيام تور بينو وبين بنقرينو. فهمناكم باللي قايس صالح ما كانش كاع مع ميهوبي بن صاحب قايس صالح مع الاول كان حاب تبون، ومن الاول كان حاب تبون يديها بالصندوق برك يفون لو دوني ان كود بوس. يا جماعه لا بروف باللي اليوم الصباح صارت اون ريونيون امبورطونت في وزاره الدفاع الوطني ومينيستر دو لا ديفونس ناسيونال في البيرو تاع قايس صالح. دو جينيرaux majors ont été aujourd'hui convoqués. Il s'agit de Wassini Bouazza. Wassini Bouazza, c'est lui qui dirige depuis le 21 avril dernier la direction générale de la sécurité intérieure, l'une des principales branches des services secrets algériens. هذا Wassini Bouazza. زيد وسيني وعيطوا لمحمد قايدي. محمد قايدي هو اللي خلف بشير طرطاق وهو لو كورديناتور تاع لونسيان دي ار اس تاع تو لي سيرفيس سكري اللي فيهم لا دي جي اس سي اللي فيهم لا سيكوريتي اكستيريور لا سيكوريتي تكنيك ديبارتمون دي ترانسميسيون دونك تو لي ديبارتمون دي سيرفيس سكري الجيريان هو اللي يحكم لا كورديناسيون تاعهم عند وزاره الدفاع الوطني. باسكو زمان طرطاق كان تابع رئاسه الجمهوريه ومنذ شهر افريل ملي تقربوا بوتفليقه من حاول دو لاتيكسون دو وزاره الدفاع الوطني لارمي لا ريكوبيري تو لي سيرفيس دو سكري لي سيرفيس دو رونسينيمون. اليوم لا ريونيون دارت اليوم الصباح كانت في لا ريونيون احمد قايس صالح وكان معاه سعيد شنقريحه كي لو كوموندون دي فورس تيرست اي بومعيزه حميد بومعيزه كي جينيرال ماجور حميد بومعيزه كي لو كوموندون دي فورس ايريان. حميد بومعيزه و général سعيد شنقريحه font partie des 8 ولا du noyau dur, c'est-à-dire les 8 dirigeants réellement qui détiennent le pouvoir en Algérie. هذو هما الصح بالعربيه بالعامه، هذو هما الشواكر تاع الصح. قايس صالح اليوم غسلهم بالسبان وقال لهم انتوما فهموني الحق كيفاش علاش استعملتوا النفوذ تاعكم باش علاش كنتوا حابين تعاونوا ميهوبي. شوفوا الذكاء تاع قايس صالح والذكاء تاع شنقريحه وتاع خلاو لي بتي جينيرو هادو. قلت لكم انا من زمان يا جماعه نو طومبي با دو لا مانيبيولاسيون. هذا وسيني بوعزه ومحمد قايدي وبالقصير ولي روبلاصا بالقصير ولا الاخرين ولا لي زوت جينيرو الدحماني اكسيتيرا. هادو يكون بور دو بور، هادو يمسحوا بهم الارض قايس صالح شنقريحه لي 8 منهم لي 8 اللي حكيت لكم عليهم وحكينا عليهم. عاودوا شوفوا ليميسيون تاع البارح et les autres émissions qu'on a consacrées à ce sujet. C'est eux qui détiennent réellement le pouvoir. donc كي اليوم سبهم ما خلالهمش من السبان هما باش يدافعوا على رواحتهم. واش استعرفوا كي وسيني بوعزه كي قايدي استعرفوا قال لك صح حنا عاوننا ميهوبي بصح ما عاوناش باش يربح، حنا حبينا نعاونوا ميهوبي باش نعطوا زعما مصداقيه للفوت، زعما كاين كومبيتيسيون باش ما يقولوش يعني لي زوبسيرفاتور انترناسيونال ولا لوبينيون بوبليك ناسيونال باش ما تقولش باللي خلاص لي زيليكسيون سون جوي دافونس وتبون راح يديها دافونس اكسيتيرا. حبينا نعاونوا ميهوبي بيان سور القايس صالح ماهوش طناه، شنقريحه ما راهوش طناه،
وبمعيزه ما راهمش طناه او يعرفوا مصلحهم فهموا بلي كانت هناك مؤامره هما وسيني بوعزه ومحمد قايدي وجنرال دحماني وعدد كبير من لي زوتر جينيرو مي دو سكون رون ولا دو تخوازيام رون سي دي زوفيسي سوبيريور دو سكون رون ولا دو تخوازيام رون هادو لي جينيرو خدموا مع واحد مع كيلكو كولابوراتور اللي كانوا في الكابيني تاع قايد صالح بارمي او ان سيرجون ولا ميم با ان كوموندون كي دو سيكريتير دو قايد صالح خدموا معاه ويزون دوني لامبرسيون باللي هما كي شافوا بلي قايد صالح n'a pas pris de position officielle كي شافوا بلي les grands les véritables dirigeants de l'armée c'est-à-dire les chefs de corps les chefs de légion les commandants des forces terrestres des forces aériennes n'ont pas voulu prendre position حبوا يستعملوا النفوذ تاعهم ويبلاصيو ميهوبي ويقنعوا المؤسسه العسكريه باللي الشارع راه مع ميهوبي والصحافه راه مع ميهوبي دونك لازم نساعدوا ميهوبي دونك محمد قايدي وسيني بوعزه وصحابهم راحوا هما عمروا لي صال ميهوبي جابوا له لا كوبول صرفوا عليه 400 مليون سنتيم 400 مليون سنتيم يا جماعه تاع لا صولو برك لا صولو اللي جابوها الميهوبي في لا كوبول 400 مليون سنتيم لو شيف l'un de ces informaticiens كان يدوروا كان عطاو خلصوا له 200 في 13 يوم في 13 يوم خلصوا له 250 مليون في الاوتيل دراهم برك اللي خرجوا مع الاراندي 33 مليار 33 مليار سنتيم خلينا من الدراهم اللي جابوا زرايمي وطوش ولوهيبي هادو لي زون دافير اللي مشاو يعني مع ميهوبي واللي يعني هما باسكو هادو لي زون دافير علاش مشاو مع ميهوبي كي سمعوا بلي وسيني بوعزه ومحمد قايدي راهم يعاونوا راهم يشجعوا في ميهوبي هما واش قالوا في بالهم قال لك خلاص اذا وسيني بوعزه شجع ميهوبي معناتها قايد صالح هو اللي عطى الامر هما كالشياتين كي ما عندهمش الضمير يمشوا ما عندهمش قيم ما يمشوا غير بالمصالح الخاصه ما عندهمش مشاريع سياسيه راحوا مشاو مع ميهوبي مصح قايد صالح واللي ويت غريس ولا بن علي ولا سعيد شنقريحه ils n'ont pas pris de position خلاو لي بوتي جينيرو هذا يطيحوا في البياج وراحوا عاونوا وكي راحوا عاونوا ميهوبي هما كانوا هما محمد قايدي وسيني بوعزه وصحابهم كانوا تاكلين باللي زعما يديروا غليان شعبي على ميهوبي باش المؤسسه العسكريه تساندوا غير هذا راه جون 60 ans il mobilise beaucoup plus donc il est plus intéressant de le mettre lui que de mettre un تبون à 75 ans ou à 76 ans ولا que de mettre على بوفليس هادو لي جينيرو مساكن ما عندهمش اكسبيريونس سي دي بوتي سوفيف دي بوتي salariés ils font honte à l'armée nationale ils n'ont absolument pas la moindre conscience du danger qu'ils ont encouru à notre pays نهار الليله تاع البارح حبوا يتلاعبوا نهار كي جاو حبوا يتلاعبوا l'état major est intervenu قال ما كان والو جوز تبون pas de deuxième tour vous annulez tous les autres votes vous شحال دير تبون 48 49 rajoutez lui tous les autres et faites passer تبون والحكايه اليوم كي كونفوكاهم الصباح سبوهم قايد صالح سبهم ما خلينهمش il va même virer واحد فيهم certainement وسيني بوعزه كي va être licencié va être limogé dans les prochains jours محمد قايد يزيدوا يخدموا به باسكو يسحقوه en ce moment donc تشوفوا كيفاش يا جماعه le pouvoir algérien il est complexe mais les autres تسمعوا n'importe qui وتبعوا n'importe quel média وتبعوا n'importe quelle information le pouvoir algérien il est très en ce moment il est détenu que par 8 personnes par un noyau très 8 personnes naturellement ils ont des collaborateurs ils ont des secrétaires ils ont des fidèles ils ont des alliés mais ils ne sont que 8 c'est un noyau très dur en tout cassé c'est une quarantaine de personnes qui monopolisent le pouvoir tout le reste c'est des soufifs خضره فوق طعام عاوده نقولها خضره فوق طعام ما لازمش تبعوا لي مانيبيولاسيون تاعهم والنهار والشروق والبلاد طاحوا في لا مانيبيولاسيون تاع وسيني بوعزه تاع محمد قايدي سيتيرا ودوك يخلصوها غاليه خلاص باسكو علاش باسكو هادو الناس ما يعرفوش ان النظام الجزائري عنده الخبث عنده الحيله النظام الجزائري ce n'est pas n'importe quel général il peut avoir du pouvoir en Algérie il y a des centaines de généraux si tous les généraux algériens avaient du pouvoir on serait comme l'armée mexicaine du 19e siècle je sais pas quoi non le pouvoir en Algérie pourquoi le régime algérien مازال ما طاحش علاش النظام الجزائري مازال قوي لانه لو نويو دور تاعو مازالو سور بلاص بوتفليقه يروح ويجي لو نويو بقى غدوه ان شاء الله تبون راهو هنا كاباب تنحي تبون لو نويو يبقى Le noyau, c'est le haut commandement militaire
qui lui décide, personne d'autre ne peut décider. وهذا le commandement militaire عندهم الحيلة يقدر يخلي d'autres généraux يديروا quelques combines من بعد يستعملهم وينتقم منهم. D'ailleurs, il y a une grosse enquête qui vient d'être ouverte par la DCSA, la Direction centrale de la sécurité de l'armée, qui est le véritable service de l'enseignement de l'armée, sur tous les officiers militaires qui ont voulu participer au soutien de ميهوبي. ودوك تشوفوا بلي من الناس اللي مشات مع ميهوبي والناس اللي عاونت ميهوبي راح تلقى روحها في ورطه وتلقاو ils peuvent même être convoqués وكاباب تخلص عليهم في الحباس كيما بزاف من لي زوفيسيي ولا لي زونسيان كولونيل اللي خرجوا على الصف. Donc, je suis fermé que l'armée algérienne, ce n'est pas une armée qui est morcelée, où il y a plusieurs clans. Il n'y a pas de clans, cette armée algérienne. Fermez-moi, ما تخلوش الناس يغلطوكم. Parce que لو كان حنا الحراك نمشوا بلي فيك نيوز ونمشوا بالمعلومات الغلطه ما نقدروش نبدلوا بلادنا، ما نقدروش نحسنوا الوضع تاع بلادنا. حنا باش النظام هذا باش نتهناو منه لازم نعرفوه. فهم شغل نتايا دوك قبل ما تروح تصيد الروكا هذاك باش ما يجيش ياكل لك ولادك يروحوا يعوموا في البحر، لازم تعرف لو روكا كاس كيل مانج كاس كيل في اكسيتيرا. سي سا لو ريجيم الجيريان يفو ابروندر لو كون. لازم تكون عندنا ثقافه سياسيه وحنا لازم نتبعوا المصادر الاعلاميه اللي عندهم مصداقيه. حنا مانيش نقول باللي انا عندي مصداقيه اكثر من اعوذ بالله مانيش نتكلم عليهم بصح يا جماعه ما تخرجوش بينا، ما تجيش تقنعني باللي انا بوعزه كان ديريكتور سونترال في المينيستير دو لا ديفونس ثم جابوه وهذا بوعزه كاع كان عاونوا بالقصير صاحب بالقصير وعاونوا رضا وجماعه وعائله كونينيف هما اللي عاونوه. ما تقولش بلي واسيني بوعزه لا دو بوفوار، ما تقوليش واحد كيما محمد قايدي داروا زعما حكايه قال لك هو اللي دار المنجل و سي لو بلو جون جينيرال ماجور يا بقيو ما كاينش جاني والو اون سي تري بيان كي ديريج. دونك il faut pas arnaquer les Algériens. وحكايه تاع ميهوبي ماهيش حكايه تضليل، ماشي قايد صالح وجماعته اللي داروها باش يجوزوا من بعد تبون. داروها دي جون جينيرو اللي كانوا تحتهم سي دي جون جينيرو دو سكون رون qui voulaient absolument mettre placer Mihoubi pour défendre leurs intérêts privés personnels. Ouassini Bouazar se voyait grandir et devenir chef de tous les services secrets. Mohamed Qaïdi طلعت له للراس ولا يشوف في روحه وقال لك pourquoi pas انا هو جو vais succéder un jour à قايد صالح. هاي راحوا يلعبوا لاغراض سياسيه شخصيه، حبوا يلعبوا بالبلاد ويجيبوا واحد من لاندي. يعني بيناتنا تقولوا بلي لو كوموندمون ميليتير الي كون باش هو عنده مشكله مع الحراك ومشكله مصداقيه في العالم، واش يدير؟ يجيب لك رئيس جديد من لاندي. يعني لاندي من الحزب تاع ويحيى اللي ويحيى حطوه في الحبس باينه سا سونتي. وحنا نعاود لكم يا جماعه في ارجيليبات كتبناها نحن الوسيله الاعلاميه الوحيده كتبناها في 3 ديسمبر. قراو الارتيكل في ارجيليبات بلس. Il ne faut pas enterrer Tebboune, il est là, il sera de retour, il peut, et tout ça c'était qu'une mise en scène. Finalement ce n'était pas une mise en scène, c'était un véritable complot. وحنا ماذا بينا انه الجيش الجزائري يعاقب اصحاب المؤامره هذو اللي كانوا حابين يحطوا لنا واحد كيما ميهوبي اللي نيمبورت كان ريح يديه. Ça ne veut pas dire باللي انا ندافع على تبون، ça ne veut pas dire بلي تبون خير منه، ça ne veut pas dire بلي لازم تبون لازم نستعرفوا به، با دي تو. ça veut dire يا جماعه لازم نعرفوا الحقيقه باش نقدروا نناضلوا، ça veut dire يا جماعه لازم نعرفوا الحقيقه باش نعرفوا كيفاش نافونسيو في النضال تاعنا. هذا هو الصح. دايوغ اون بارلون دو بزاف ناس يا جماعه سقسيتوني نتوما نحكي لكم عن المحور الثالث تاع البرنامج تاع اليوم. بزاف منكم سقسوني على الارقام. Est-ce que les chiffres ont été gonflés? Naturellement ont été gonflés. La preuve, on a une enquête في Algérie Part. On a par exemple par un simple calcul, on trouve les bulletins comme le chiffre, les bulletins nuls, qui étaient nuls, يعني خرجوا في les élections c'est 1,25 million de bulletins. 1,25 million de bulletins كلاصوهم bulletins nuls. وفي les 1,25 million هنا اللي نحاول البلعيد ونحاول بن قرينه ونحاول ميهوبي باش يجوزوا تبون كرئيس جمهوريه. اللعبه تلعبت كاع من 10 مستوى للفوق بين على لي 1,25 مليون بولتان نول. هذه المعلومه الاولى. كي نحوا لي 1,25 مليون دو بولتان نول يبقاو لنا اكزاكتومون 8,5 مليون دو فوا، يعني 8 ملايين ونص بولتان. ما عليناش كي تحسب هذا 8,5 مليون دو فوا شحال لو طو ريال دو بارتيسيباسيون يكون ابان دو 34%. دو 34%. هذه واش معناتها؟ معناتها الناس اللي فوتاو على تبون العدد الحقيقي تاعهم هو 4,9 مليون على حسابهم هما. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que 20% برك من لي 24 مليون من الفيشي الكتورال اللي
كان زعما تاع تبون. دونك هنا واش معناتها رئيس اقليه قليله، رئيس ماشي اقليه تاع الجزائريين، اقليه من الناس اللي تقدر تفوتي. ديجا هنا هو مشكل اللي تقدر تفوتي. نزيدو حكينا لكم حنا اليوم في الجيري بارت وقلنا باللي براتيكمون 1 مليون le vote a été gonflé, on a gonflé ces chiffres-là de 1 million de bulletins. يعني في 8,4 millions كي تنحي لهم 1,2 million de bulletins nuls تقدر تنحي لهم 1 million pratiquement de bulletins. وهذا le 1 million c'est des chiffres اللي جاوا من عند les corps de sécurité, l'armée, les réservistes, etc. Les gendarmes qui ont voté 2 fois, voire 3 fois parce que ils sont dans une région à une autre, ils sont dans une région, mais dans une autre région. يعني واحد 1 million de votes qui sont gonflés. ديجا نحطوا له 7 مليون. يعني كي نحطوا كي نحنا الارقام الرسميه برك نخدموا بها، كي نقصوا من 8 4 ملايين من 8 ملايين نقصوا لهم مليون ولا 7 ملايين. يعني لو تو بارتيسيباسيون ريال ني ميم با دو 30%. il atteint à peine يا ربي 25%. وهنا نفيقوا باللي هذه الارقام بيان سور qui sont trafiqués، بيان سور ils ont trafiqué، ولكن إن فورس دو كونستاتي كي نون با بوكو ترافيكي. ومحمد شرفي باش يقنع روحه باش يقنع الجزائريين قبل ما يعطي له تو بارتيسيباسيون قال واش قال؟ اذا شفتوا مليح المؤتمر الصحفي تاعو قال باللي هذه الانتخابات تاع 2019 يشبهوا الانتخابات تاع 1995. هذه اكذوبه ومحمد شرفي كذب علينا وكذب على باسكو في 2095 في 1995 plutôt le nombre de votants كان 12 millions de votants et ça a fait 11,6 millions de votes effectifs. Les bulletins de vote nuls ou la invalidés ils étaient uniquement de 400 000 en 1995. 400,000 برك les bulletins qui ont été annulés alors que هذا العام c'est 1,2 million 250,000 يعني 1,250,000 bulletins nuls et bulletins annulés. وهنا encore une fois تلعبت كم انتصار تاع تبون. c'est ça le chiffre. ça veut dire بين واش معناتها بين 1995 يكون الجزائر كان في الارهاب ومشاكل امنيه كبيره 3 ملايين الفرق بيناتهم كاين 3 ملايين 3 مليون دو فوا. دونك يا محمد يا شرفي ما تكذبش على الناس، ما كاين حتى علاقه بين الانتخابات تاع 1995 والانتخابات هذو تاع 2019. تو سا بور فو دير يا خوتي يا خواتاتي المهم في الحكايه هذه باللي حنا ما نقدروش نافونسيو، ما نقدروش نتحركوا، ما نقدروش نربحوا يعني مكاسب ديمقراطيه ولا مكاسب سياسيه لو كان نقعدوا في لا مانيبيولاسيون. هذه سي تري امبورطون دو كومبروندر اي دو سافوار تو سا. دونك ردوا بالكم الحكم الحقيقي راهو في المؤسسه العسكريه، ولكن في انوايو برك في المؤسسه العسكريه. اون رياليتي ماهيش المؤسسه العسكريه اللي تحكم، سي لو او كوموندمون ميليتير. Il y a une différence entre l'institution militaire et le haut commandement militaire. Seul le haut commandement militaire détient réellement les clés du pouvoir en Algérie. الآخرين خدامين عندهم يدي سوفيف ويضربوا بهم بالكف خضره فوق طعام. Et ça peut changer à n'importe quel rapport de force. Ils ne peuvent même pas se permettre d'avoir un rapport de force. Si c'était une institution, si on devait reconnaître que le pouvoir en Algérie c'était l'institution militaire, cela engloberait au-delà de plusieurs autres forces qui sont au-delà du haut commandement militaire. Quand on dit institution militaire, ça veut dire il y a le haut commandement militaire, il y a les services secrets, il y a la sécurité militaire, il y a le commandant de la gendarmerie, donc c'est tout un ensemble d'institutions. Or, ما كاش مؤسسة عسكرية، كاين القيادة العليا للقوات المسلحة، هاي ليك لا يتحكم في الجزائر، باش ما نطيحوش في زوت مانيبيولاسيون. Deuxièmement, oui, il y a eu du trafic, ils ont gonflé, وتبون طلع البوفوار grâce aux 1,250,000 bulletins annulés et blancs. Le cas ils n'ont pas annulé les 1,250,000 كان obligé يجوزوا un deuxième tour وكان بالك تبون يخسر في deuxième tour. ولكن هما ils ont annulé ces votes là. Certains bulletins peut-être étaient certainement nuls ou la blancs, mais beaucoup, et je le confirme à travers plusieurs sources, ils étaient valables. ونحاوهم المهوبي والبنغرينا والبلعيد. هذه معلومة ثانية. المعلومة المهمة الأخرى باللي قضية الحريات وقضية حقوق الإنسان قضية جوهرية، وما نقدروش ما لازمش نستعرفوا بأي رئيس، وما كاين حتى حوار. وإذا تبون يقدر عنده ضمير وعنده شوية وطنية لو كان ما يحبسوش هذا الاستبداد وما يخرجوش الناس من الحباس وما يخرجوش لي ديتنو دوبينيون، ما كاين حتى حوار بوسيبل.
باش نفهموا مليح ما لازمش نطيحوا في الفخ باسكو جو فوا دي جون قال لك وعلاش ما تحاورش معاه باش نخرجوا كيفاش تحاور مع رئيس جمهوريه ولا كان رئيس جمهوريه هذا يخلي لابوليس تضرب بالشعب يخلي الناس تضرب بالعجايز يخلي المطرق يضرب في الدراري هذا امر غير مقبول غير مقبول لازم تفهموا يا جماعه سيلوي كي طون بوزيسيون دو فورس هو الحراك باسكو اليوم كاع وسائل الاعلام العالميه من نيويورك تايمز ليبيراسيون فرانس كاع بي بي سي كاع مستعرفين بالحراك وكاع مستعرفين باللي هناك هذه العمليه الانتخابيه ما عندهاش شرعيه دونك هنا ثانيا لازم المواطنين الجزائريين يكونوا متضامنين il faut aujourd'hui on doit créer un mécanisme de solidarité avec tous les détenus avec les jeunes qui sont blessés qui sont dans les hôpitaux soit Tizi Ouzou soit Bouera soit Bjaya que ce soit ailleurs il faut qu'on soit solidaires entre nous il faut soutenir ces gens-là il faut soutenir ces Algériens il faut se mobiliser pour eux et c'est grâce à la solidarité qu'on va s'en sortir je vous remercie de nous avoir suivis جيسبر اليوم انا فهمناكم ما طولناش معكم بزاف وراكم فهمتوا شويه خفايا الخبر Algérie part les lives d'Algérie part se poursuivent et je vous donne rendez-vous inchallah dans d'autres soirées dans d'autres émissions